سي يو السلام عليكم الدراري الشباب، مرحبا بكم في نوفيل فيديو. هاد لا فيديو ديال اليوم ماشي داكشي اللي كنديرو ديما. هاد لا فيديو غادي تكون تقريبا مره في العام. علاش؟ حيت قبيله جالس الذكاء ديالي، حتى انا مبدع، حتى انا مخترع، حتى انا فهمتي. حطيت ستوري قلت للدراري والبنات يصيفطوا ليا واحد من لي بوست اللي عجبهم في هاد لاني ديال 2020 البوست اللي عجبك في 2020 صيفطوا ليا. المهم وصلني بزاف ديال لي ميساج، ميرسي بوكو الناس اللي تفاعلوا معايا في هاد الستيل هذا. علاش صيفطوا لي لي بوست؟ حيت ماشي حيت انا بغيت لي ميساج بيان سور، مي غير باش نشوفوا كل فوتو. الا كاين شي ميت كريتيكا كيفاش تصورات، لي كوليس، لي زانيكدوت، زعما شنو انيكدوت بالعربيه، طرائف اللي وقعوا في هاد الشات هادي. كاين واحد الفيديو غنشوفو، حيت واحد الدري قال لي عافاك هضر على هاد الفيديو هذا. كانت اول بوست حطيته في 2020 وكان تشاف بزاف، شي 3000 فيو. ثانك يو الناس اللي كيتفاعلوا معنا في انستغرام، الناس اللي كيشوفوا ستوريات. غادي نبداو اول حاجه بهاد لا فيديو هادي. اي هوب كنتمنى انا 2021 تكون احسن من 2020. ندخل عليكم بالصحه والسلامه باش ما تمشيو ان شاء الله. و ميرسي حيت vous êtes toujours là. يس. دونك دابا غناخذ الراحه ديالي في الكرسي اللي شريته ب 2450 درهم، وغادي نهز البيسي ديالي اللي شريته ب 9000 درهم، وغادي نبداو بعد المرات البريستيج. عندي تقريبا شي كومبيني ديال لي بوست هنايا، كاين ديال لي فوتو اي لا فيديو. غنبداو بلا فيديو هي الاولى، غادي نشوفوها ومن بعد غنوريكم غير واحد لاسيس. قبل ما تحكموا عليا، هاد لا فيديو هادي كانت اول مره غادي نخدم بيرول، يعني لونغلي الجهد من الطاقيه. ما درتش ساوند افكس مزيان، ما ميكسيش داكشي مزيان. مي في هذاك لو مومون ما كانش عندي سوني، ولكن خدمت بسوني ديال واحد الصاد. اول مره غادي نخدم بسوني، كنت فرحان بزاف. هاد الدوسي اللي عندي هنايا فيه تصور بسوني، تصور بكانون، تصور بالتليفون، تصور بجو برو، تصور بكاميرات اخرين. غير باش تعرف ان راه ماشي حيت انا لاباس بون ممكن، ولكن غير باش تعرف ان اللي جاي يقدي. عندك تليفون، عندك كاميرا، عندك جو برو. يعني شوف، الكرياتيفيتي ما عندهاش شي علاقه بالماتيريال. حيت لو وريتكم كيفاش درت هاد الضو اللي هنايا غادي تجري عليا ماما. غادي نبداو بهذا الفيديو هذا. كيف ما قلت لكم الخوت، ماشي هذا الفيديو ماشي باش نقول لكم عندي ماتيريال بزاف، ما عنديش بزاف، عندي داكشي ما قل ودل. مي داكشي اللي عندي كنخدم به. خرج عندي لونفي باش نتصور، وعندي تليفون في ايدي ولا في جيبي. ما غاديش نقول انني لا ما جبتش كاميرا ما غاديش نصور. خاص المثابره في داكشي اللي كدير، وما تحبسش باش غتبقى تصور بتليفون. غادي يجيبك نهار واحد، غادي يجيبك الله واحد النهار كاميرا، غادي تصور بكاميرا انسي دو سويت. بلا ما نهضر بزاف، هضرش بزاف. المهم شوف، بوطونه زرقاء بوطونه حمراء، لايك اند سبسكرايب، ليتس دو ات. فيرست فيديو في 2020. بسم الله. Yeah. ما سديتهاش، ما كاينش شي سده. هاد لا فيديو هادي شنو هو؟ كنت جالس، كنت واحد الحيط عندي في الدار، يلاه صبغته بالكحل. عندي خويا كيدير الباص، فهمتي، بيبي كي راك بيبي صافي. وكان جا عندي واحد الصاد، جا عندي للدار غادي يتعشى معانا وغادي يبات معايا صافي. هو كانت عندك الساعه سونيك، هو كان سابقني شويه وباقي سابقني، ومنو تعلمت بزاف ديال اللعيبات. ميرسي عبدو. مرحبا. ميرسي بوكو. هو كاين معايا اليوم، عاوتاني نبيتو اليوم. عرفتيني جيت عشا اليوم. فوالا قلت كشفت دي تروك في يوتيوب. قلت صافي غادي نجرب نتيستي، ما عندي شي حاجه، ما كاينش ليكليراج ماشي مشكل، كاين عبوله
ديال ديك الشومبر. اي فوالا قلت غادي ندير شي شويه مودي وكذا وهادي. سو حتى الدري طلبني على هادشي، قال لي عافاك لي ترانزيسيون كيفاش كيداروا. ماشي اول واحد كيسولني على هاد لي ترانزيسيون ديال لي ترانزيسيون، كيقول لهم ان كاميرا، يعني هادشي كيدار بالكاميرا ما كيدارش في المونتاج. غادي نشوفوا واحد لابارتي من لا فيديو اللي غادي تبان لكم هاد اللعيبه هادي، وشوف هادشي تقدروا ديروه بالتليفون، ديروه باي حاجه كيف ما قلت لك، حيت ديجا هاد لو ستيل ديال لي فيديو كيتخدم هاندي غير بالايد، يعني ماشي خاصك ستابيليزاتور كبير وخاصك ماتيريال كبير، لا سكو غير كاينين دي زيتاب اللي خصهم يداروا بحال هاد لو تيب ديال لي فيديو. خصك بعدا اول حاجه تكون تفرجتي في الفيديو في دماغك، تكون ديجا انك ايماجينيتي لا سين كيفاش غادي تكون، عندك الشات ليست ديالك، حبذا لو انك تكون اختاريتي الموسيقى حتى هي باش هذوك الكاتس ودوك لي ترانزيسيون يجيو سانكرونيزي مع الموسيقى ومع الساوند افكتس ديالك. سو نشوفوا واحد لابارتي من لا فيديو. دونك هاد اللقطه هادي سامبل، خصو ان لا باس خصك تبلوغيها، خصك تبرونشا. دونك غادي يبرونشي واحد البارتي ديال الكابل في لاشين ولا في ولا ديك اللعيبه، و بارتي الاخرى في الباس. سو اشنو خصك دير؟ يعني درت مع هاد الطاق ابخي ودخلت معاه ملي بلوغا دونك ملي بلوغا مشيت انا بالكاميرا، كملت الموفمون، ما حبستش، ما قلتش ليه كوبي، لا كملت الموفمون. دونك هادشي اللي خاص، يعني بديت معاه ومشيت معاه من اليمين لليسار. دونك باش تكمل في هذاك الاستمراريه ديال ان الفيديو كامل يبان لك كل لقطه واحده، خاصك تكمل، خاصك تعقل انك راك ساليتي في اليسار باش ساليتي باش غتبدا. يعني هادشي يعني كيبغي تكون مخدم دماغك في المومون ديال التصوير، حيت ماشي كتحط الكاميرا وكتبقى جالس كتشوف كتبقى دير بحال هكا، لا يعني كتعيش انت والكاميرا ديالك في ديك اللقطه. ملي غادي بلوغي اللعيبه ديالو، اشنو هي اللقطه الثانيه؟ وانا خصني بلوغي الكابل في الباص. دونك ابخي اللقطه الثانيه يعني جيت معاه بحال هكا حتى خشى الكابل ديالو في الباص ديالو. دونك تري سامبل لافير. ابخي في المونتاج ما كديرش شي حاجه كبيره بزاف، كتاخذ اون بارتي من الفيديو الاخر، اون بارتي من الفيديو اللي من وراه، كتاكسيليريهم شويه. هذا هو سبيد رامبينغ. الا بغيتو نديرو عليه شي حلقه بوحدها ما عنديش مشكل. ودابا ندوزو لي فوتو، ندوزو نشوفو لي ستيل ديال لي فوتو. ابخي كاينه اون فوتو لي سيرطو ليا الدراري بزاف والبنات بزاف، هي هاد لا فوتو هادي. ونهار تلقات لي هاد التصويره هادي كنت غنتسطى بالفرحه. علاش؟ حيت كنشوف بزاف ديال دوك الناس اللي كيسافروا في انستغرام كيديروا بحال هاد التصاور هادو. آه بحال عندنا في المغرب فيصل فلوك كيدير هادشي، طائس هو كيدير هادشي. سو فاش طلعت لي الصور هادي مصوره بجو برو، داكشي علاش كاين واحد البرسبكتيف اللي هو لارج بزاف. مي دابا راه ولاو في لي 11 برو ولا ايفون 12 ولا سامسونج فيهم هاد تقريبا قريب لهاد الستيل هذا. سيتي ريسكي انك تطلع على هاد البلاصه هادي وانك تصور من هنايا. اللي ما كيعرفش هاد البلاصه سميتها الجم، سان كولوسيوم، واحد المسرح روماني كاين في تونس. دونك افيزيتي اللي مشى لتونس ولا اللي عنده الفرصه انه يجي لتونس ضروري خصو يدوز هاد البلاصه هادي يشوفها. راه الدخله رخيصه. المهم درت بزاف ديال التصاور تما، صورت هادي. ابخي كاين هاد اللعيبه هادي عجباتني بزاف، فوالا كتعطي فالور كيبان لك، كتعرف ان التراب هذاك الشيء راه قديم ديال بصح راه الناس كانوا واعرين شحال هادي، زعما الرومانيين كانوا واعرين اصاحبي، زعما في الهندسه المعماريه ديالهم. سي سا ليماج راهي الدراري صافي اصاحبي. صافي ابخي خديت هاد التصويره هادي. فوالا جو مي سوي انسبيري من الفيلم ديال غلادياتور. دونك هاد لو تروك هذا واحد النفق كاين لتحت، كاين واحد البوله بحال هكا مضويه غير واحد البلاصه، شويه الخيال. هاد التصويرات بكانون. شوف انا ما كيهمنيش باش غادي نصور، سكو عجبتني غنديرها صافي. نشوف كيفاش غتصدق. بالنسبه للايديتين كالدراري عندي انستغرام، عندي واحد الباك ديال البريسيت مصايبو، كاينين دي باك مطبر عليهم كدا هادي. وما كنتعطلش بزاف في الايديتينغ ديال الانستغرام اكثر ما كنتعطل في الايديتينغ ديال لي بروجي اللي هما بروفيسيونيل، حيت كتاكل هاد التصويره كتعطيها وقتها. مي بالنسبه لهاد لي باك غادي نحطهم لكم تيليشارجيهم ولا كدا، انا اللي مصايبهم. سو بصحتكم عيشوا. فوالا دونك هاد التصاور هادو كانوا زعما بارمي لي فوتو اللي تصيفطوا ليا بزاف. ابخي كاينه واحد التصويره
حتى هي انا كتعجبني بزاف. ها هي غادي نوريها لكم دابا. واو، علاش كتعجبني هاد الصور هادي؟ حيت كنت كنشوف دي فيلم ميكر على برا في استراليا وفي كندا كيديروا بحال هاد الستيل ديال لي فوتو، قلت حتى غنديرها مال هادي. مصوره بجو برو حطيتها في الارض. درت الوقت 4 ثواني صافي. كنا كنصور واحد ماشي واحد تشالنج، عرفتي داك ديال 2020 او سيري او كونت لونسيو الميلي او غير رابر. واحد الدري عشيري كيشطح على كيدير البريك دانس، ودرنا هاد الفيديو هاد، درنا هاد اللعيبه هادي. شافها طوطو، تلاقيت معاه في مطار، شاف لعيبات، دار حطو في ستوري. ميرسي طوطو، واخا درتي فلاش خايب هاد السيمانه مي انت تعرف لي كوليس حنا ما تنعرفوهمش، مي انت تعرف عشيري. باسون او سويفون. الوغ بالنسبه لهاد البوست هادي مصوره بالتليفون، هادي شي صيفطوا لي الدراري بزاف ديال الاوسكار. دونك هذا هو الكلب ديالي اللي كنخشى داكشي ديال علي اكسبريس، هذا هو كيدي هادشي. هاد لا فوتو مصوره باكس ار في المومون ديال سانسيت. كاينه واحد ستركتور زوينه ديال الامواج لتحت، هذاك الزبادي ديال الامواج. هاد لو سي ديال لي فوتو سميتو سيلويت، يعني كتجيبها في هذاك لو مومون ديال سانسيت. ما كيهمش لو فيزاج ولا لو كور ديال داك الساط اللي غتصورو، حيت كيبان بحال حيت الشمس الله كونتر الجو. كيجي زوين الا عرفتي كيفاش تطبقو. صافي ديت هاد الصوره حطيتها في لايت روم، شويه ديال كونتراست، العيبات، الهايلايت. فوالا عطاتني هادشي، شويه ديال الاورانج اللور، شويه ديال الشيبي الفوق، ديال التيل ديال البلو. عطات هاد الصوره هادي. الصوره كتعجبني بزاف وكنديرها في اللوك سكرين ديال التليفون ديالي مده طويله. فوالا سي فوالا ابدع كما تشاء. تليفون فاتح طحن عادي ريقل. ابخي نجي واحد الصوره هي فيها انا اوسكار، هادي ماشي انا اللي صورتها، هادي صورني واحد الصاد. ايوب هذا خويا عبدو هاد الحرام تيطيرو يا اختي. بحال هاد التصاور هادو خص تكون شاطر سبيد طالعه شويه، وما كتصورش صوره وحده. كدوموندي من الموديل ديالك ولا لاكسيون ان الكلب خصو ينقز عندك. كيتصوروا بزاف ديال التصاور، كتختار منهم وحده زوينه لو مود غافال ولا شوف صور بزاف كونتيني صافي وانت ناضي وحده كتجي زوينه. حتى الايديتينغ داروا ايوب تبارك الله عليه. بون الناس فايتيني في هادشي، ما غنهضرش بزاف. بصوره بكانون عادي داكشي. شوف صور حنينه سالينه. هذه اكثر صورات صيفطت لي في انستغرام من بعد هذيك الاخرى ديال جونز. thank you guys. دونك الا هضرنا على ان شاتر سبيد خصو تكون طالع، شنو هي شاتر سبيد؟ هو ان داك الكابتور ديال الكاميرا. المهم كاين واحد الفيديو في اي جي تي في كنهضر على هادشي، متخلينيش نبدا نهضر على هادشي عاوتاني. دونك انستغرام دخل اي جي تي في غتلقى واحد 4 الفيديوهات كتشد لا باز. ندوز لواحد الصوره اخرى جايه فيها شاتر سبيد طالعه. شاتر سبيد طالعه يعني كتشد لي طاي، كتشد بزاف ديال الحوايج. فوالا ذا بيج بانج يو نو برو 2020 با الرمله بحال هكا في المومون ديال السانسيت. ديما كنختار هذا المومون ديال السانسيت حيت كتكون فيه ليكليراج حنينه سوفت رطبه. كيكونوا لي كولور في السما زوينين. هادي الجولدن اور هي هادي. دونك ما كتصور في السانسيت ناضي ما تخافش. حتى انا كيعجبني الصوره بزاف. فيكسي اون اسبير تكون شي حاجه زوينه. حنا ماشي علماء ولا المهم حنا علماء، مي في هادشي هذا كتسنى كتكون حتى واحد لا شونس. ليدي كتكون واحد شويه باش انك تطبق، باش انها تخرج لك مزيانه. الا ما صدقاش ماشي مشكل، كتعلم اون لوسون ابخي. خاصك تزيد مثابره. كاين واحد الصوره اخرى حتى هي في لو ميم جور. فوالا هاد الصوره نقدر نقول لكم هي احسن صوره تصورت انا في 2020. عجبني بزاف هذاك الفلير، هذاك الشعاع ديال الشمس ضارب فيها اللور. بحال قلتي رسمني. هادي انا اللي قاديتها. انا ما كنديرش فوتوشوب بزاف في التصاور ديالي، صافي الا كان شي غوطو شي ضربه شي حبوبه شي خوله. اما ما كنديرش المانيبيولاسيون ديال لي فوتو بزاف، يعني ما كنزيدش شي حاجه، ما كنحطش شي حاجه.
بقاو ديما في شاشر سبيد طالعه باش ابخي ندوزو شاشر سبيد هابطه باش تعرفوا انك الا كنتي كتميتريزي المانيوال ديال الكاميرا ديالك سوا في التليفون سوا في الكاميرا ديالك بيان سور تقدر دير بزاف ديال لي ستيل. سو ندوزو لهاد التصويره هادي او شنو غادي يخصك تفيكسي الكاميرا ديالك باش حيت انا هادشي كنصور راسي براسي. ابخي كنت شاد التليفون ماشي شادو باش يدخل في الاليمنت ديال التصويره حيت كنت كنشوف راسي شنو كندير. درت حتى شي حاجه درت هذاك الكرونو باش يبدا يصور تين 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 صافي وطلقت هذوك لي كارت هبطوا. دابا هاد التصويره هادي راه كاينه 50 تصويره باش خديت انا هادي يعني ما صدقاتش ليا من الاول. ديك المره الاولى ما صدق لقيت لك راه ماشي هو داك عاود جرب راه هكا باش كيتعلم الانسان. مره فيديو في يوتيوب ما غادي يعلمك والو هكا غتعلم حيت برو 2020 خصك تبراتيكي داكشي 2020 هادي درتها في هاد لو ستيل. وابخي درت لها واحد ايديتينغ اخر اللي شويه كلير. عجبني هاد الكلير اكثر من الاخر مي الناس في انستغرام عجبهم الاخر سو لي فيزيون كتختلف. ابخي داك لو ستيل مودي كيعجب بزاف ديال الناس. المهم نفس التصويره غير الايديتينغ اللي مبدل هادي زيد فيها شويه ديال الضوء الاخرى خليتها شويه دارك سومبر هي جات زوينه مع لو تيم ديال لي كارت. مازال غادي نعاودو بحال هادشي ما غادي يكون احسن واحسن حيت ملي كديرو كتعاود صاد با فوالا. غندوزو لاخر اكزومبل في هاد لو ستيل ديال لي فوتو ديال شاشر سبيد طالعه. شوف الساط غير كونفيغوراسيون وحده تقدر دير بزاف ديال لي ستيل ديال لي فوتو. فوالا كاين هاد البلان ديال الكاس حلو الكاس حلو الكاس حلو. هذا سميتو سبلاش فوتوغرافي يعني كتصور سبلاش ديال الماء في شاشر سبيد طالع عاوتاني ولي فوتو كونتيني تا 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 تا. نقدر نعاودو هادشي ونديرو ليه دي فيديو ديال كيفاش كيتصور اكزاكت. ما نقدرش نهضر على كل حاجه نعطيك الديتاي بزاف. لو مومون ديال السانسيت عاوتاني حيت لا جولدن اور هذاك السبلاش ملي طا ودخل فيهم داك الشعاع ديال الشمس ولا جولد كنت فرحان. كان يلاه وصلني هذا لوبجيكتيف هذا وكنت كان ديك الساعه يلاه بادي الحجر الصحي يعني كنت فاش كنت مرضت في الاول دونك ما كنتش نخرج من الدار دونك كنت عاطي غير هادشي وكنتسنى الاوبجيكتيف ديالي يوصلني وملي وصلني الاوبجيكتيف لا درت هاد اللعيبات هادو يعني كلشي هادشي مصور في السطح ديال الدار. الحمد لله بعدا باغي كنقدر نشوف السانسيت من السطح ديال الدار. دابا الا هبطنا شاشر سبيد اشنو غادي نقدروا نديرو بحال هاد لو تيب ديال لي فوتو بحال هادي فوالا. ماشي هذا هو اللايت بيتينغ بالاخص مي سي لو ميم ستيل. اول حاجه اول كونديسيون في هادشي هو ان خص الكاميرا ديالك تكون فيكس. الكاميرا ديالك خصها تكون فيكس تريبود ولا حطها ولا حنا يدينا ماشي فيكس دونك كاميرا فيكس نهبط شاشر سبيد. ابخي شوف عاوتاني كاين فيديو في اي جي تي في كيهضر على هادشي انا من درت اللي عليا درتو. اي ابخي كتخلي الطوموبيلات يرسموا لك هادشي كامل يعني انت ما كدير حتى شي حاجه تكليك اي كتسنى الخير يطلع. عاوتاني راه هادشي راه كيجي ابخي بزاف ديال لي زيساي بزاف ديال لي فوتو بزاف ديال التخربيق في البارامتراج باش كتصدق لك واحد الصوره اللي هي زوينه. هادي صورتها بالليل ملي كتصور بسوني بالليل ما كتلقاش مشكل في الضوء ولا في ليكليراج ولا في الكران ولا في ليزو. هذا هو لافونتاج ديال كتصوني سوني غير هادشي. اما راه بايفون ديرها بسامسونج ديرها بهواوي ديرها غير كتبقى واحد شويه هادي اللي دارك في الكاليتي ولا هذا ناقص لك في الكاليتي شويه. اما راه ليدي فوزابل باي حاجه اي ايكيبمون تقدر دير بيه هادشي. اي ابخي ليش غادي ندوزو دونك شفت انا تقريبا شفت معكم دابا من احسن التصاور. كاين واحد التصويره كتعجبني بزاف ما عرفتش كيفاش صدقات ليا جاتني بحال شي افيش ديال شي فيلم فوالا بلو مود سيلويت. ما بقاتش عندي الاوريجينال ديال هادي ما قلتش فينا هي مي زدت فيها غير شويه البلو. كان حتى لي كونديسيون الجو كان مغيم وكان فوالا. كل تصويره عندها ميساج كل تصويره عندها رساله عندها قدوه عندها اخلاق. فوالا الكحوليه ديال الصخر جا لو سيلويت ديال الاوسكار في داك الصخر يعني كاين ثاني شوف لي زيليمون ديال الطبيعه الصخر والبحر والسماء الشابو ديالها كتوري. هذه تصورات بسوني كيف ما قلت لكم اللي كيخليني نصور سوني في العشيه غير الكاليتي غير ان الكاليتي ما تطيحش ليا بزاف وكتبقى لي مع الشعب. اما راه هادي راه ديرها بالتليفون
ما تبقاش تقول لي لا ما عنديش ولا هادي ولا هادي. ما عندكش شري تقاتل، ولكن دير بداكشي اللي عندك هو الاول. ما يمكنش عندك تليفون وما درتيش بحال هاد الستيل هذا وغديرو بكاميرا دايره، لا دير عشيه. باقا تصويره اخرى هي هادي ديال سبعي الباع سمعي الماء تصويره عشيه. شوف سبحان الله هادشي ربي اللي عطاه، انا ما درت والو، انا ما درت شي حاجه في التصويره. هادشي كيخليك انك تقول سبحان الله العظيم وما تكونش ملحد وتدخل في العظمه ديال الخالق. سكو لي ديتاي اللي عنده كيفاش ديك لا سيميتري ديال وجهه مع عينيه ولي كولور اللي عنده، سبحان الله العظيم. مصوره بكانون 70 200 اوبجيكتيف 70 200 هو شويه ولا ما تقدرش تقرب حدا باش تصورو بحال هكا. دونك هادشي هادي نقدر نقول لك غادي خصك انك تاخذ كاميرا ولا اوبجيكتيف ولا خصك زوم باش انك تصور بحال هادشي هذا. علاش؟ حيت ما كنتلاقاوش مع السبوعه يوميا. الا كنتي باغي دير الاختصاص ديال انك تصور السبوعه راه خصك يكون عندك ماتيريال ديال السبوعه، يعني خصك شي حاجه شويه كبيره، خصك شي اللي غيجبد. علاش؟ باش تحمي راسك، حيت ما تقدرش تقرب حدا سباح بحال هكا في غابه باش تصورو. هادي مصوره في حديقه الحيوانات. باش تحمي راسك، باش الا صورتي غادي تصورو على الطبيعه ديالو، يعني كيتصرف كانه سباح ماشي كانه كيحس راسو مهدد انك غيجي قاصدك ولا كذا. ولا جا قاصدك ديك الساعه انت تعرف. الدراري هادشي اللي كان parmi لي ميور بوست في تويني. جيسبر تكون استفدتي غير شي لعيبه من هادشي كامل. كنبغيش نمشي في الديتاي ما كنبغيش نمشي في الديتاي بزاف حيت غادي نطول عليكم لا فيديو. الا بغيتو ديروا شي حاجه شي تيم بوحدو نهضروا عليه ولا نشوفوا كيفاش كيتصور ولا نحط لكم دي زيكزامبل ديالو، ما عنديش مشكل. انا غنقولوا لي في لي كومونت سترات وانا معاك عشيري. ميرسي بوكو حيت بقيتي حتى انا تبعتي لا فيديو. جو سي با جيسبر انك تكون استفدتي شي لعيبه. انستغرام ديالي هو ديسپونيبل، ميساج صيفط لي اي حاجه بغيتي دي كيسيون ما عنديش مشكل. البلان ديال البريسيت سكو لا سوربريز هو انني خدام على واحد السيت ديالي، دونك غنحط لكم فيه البريسيت. دخلوا اللي بغى يشريهم يشريهم واللي بغا فابور غادي يلقاهم فابور. الا شريتيهم راه غير باش تعاون الشباب. الا ما بغيتيش تقدر تاخذهم، الا ما عندكش ولا ما بغيتيش تقدر تاخذهم فابور. غير بدا علينا سيدي وتموتيفا ليا مع راسك. شوف صور على راسك، صور طرف الخبز، خرج دور طحن. شوف طلع ما يتصور. جيسبر ان 2021 ما تكونش بحال تويني. دونك تلاقاو في لا بروشين فيديو ان شاء الله. بيس.